كيفاش زعما هاد البيض زعما يكون عامر زعما؟ ان شاء الله الاخوان ديالي غادي نشوف واش ديك البيض ديال الخنيسي عامر وديك البيض ديال الفواياجورا واش حتى هو عامر ولا لا. وما تنساوش الاخوان ديالي تخليونا شي commentaire باش هذا الفيديو هذا يطلع، وتحياتي لكم. بالنسبة لهذا الاخوان ديالي راه عملت له ديك البيضات ديال الفواياجور، ما خليتلوش البيضات ديال الخنيسي. انا اللهم بارك كيحامي على البيضات ديالو. انا اللهم بارك هادو ديال الفواياجور الاخوان ديالي. الدراري اللي كانوا قالوا لي خويا محمد من الاحسن ديك الفواياجورا ما تخليهاش تقرق على البيض ديالها، بدلوا مع شي ذكر اخر ولا شي حمامه اخرى عندك مبيضه، وهذاك الشيء اللي عملت الاخوان ديالي. وهذيك بالنسبة لهاد الفواياجور الاخوان ديالي عملت له ديك البيض ديال الخنيسي. غتقولوا لي علاش عملتي له ديك البيض الخنيسي؟ قلت ما نعرف ديك البيض ديال الخنيسي يكون خاوي، من الاحسن نحطهم لهاد الفواياجورا نخليها ترتاح، لا خرجوا هو هذاك ما خرجوش هو هذاك عاود. الاخوان ديالي الناس اللي ما عرفتش كيفاش تقلبوا البيض كتبر على الفلاش بحال هكا وكتحط البيضة ديالك بحال هادي، كتبان لك خاوية من داخل. دابا هادي راه سيمانه هو جالس عليها ديك الذكر ديال فلافل وما كاين والو، وقلبت الفواياجورا قلت غير نخليها ترتاح بها وصافي. هادي البيضة الاولى خاوية، ونجيو البيضة الثانية حتى هي كنلقاوها حتى هي خاوية. واخا هادي اللي كتبان لكم هنايا راه خاوية، حتى هاد البيض هذا كان عطاني ديك الصديق، وحتى هذاك الصديق كان جالس عليه، هذيك الخنيسيه كانت قارقه عليه. ودابا غادي نشوفوا بالنسبة لهاد البيض اللي عند هذا ديال الفواياجور، غير مده ديال 3 ايام هو جالس عليه، وغادي نشوف واش هاد البيض عامر. شوفوا هاد البيض هذا الفواياجور، ها لا لاحظتوا معنا الاخوان ديالي كتبان لكم بحال شي حاجة حمراء لداخل، يعني هاد البيض هذا راه عامر ماشي بحال البيض هذا خاوي. وكنتمناو حنايا هاد الاخوان ديالي غير هاد الذكر هذا يبقى يعطيني البيض عامر، حيت ديك البيض هذاك ما نقدرش نحكم عليه، حيتاش راه شي مده ديال سيمانه هو عندي، لا شي 15 يوم هو عندي مخبع، وزيدون عاد كانت حضانة عليه شي حمامه عنده تمايا. فلهذا لما طلع البيض لا حط البيض دابا حاليا وطلع خاوي، زمني خصني ندبر ذكر اخر ديال الخنيسي، حيت كيكون هذا الذكر هذا عاقر وكيعطيها الخاوي. دابا كنتسناه يحط البيض دابا ونشوفوا واش كيعطي العمر. وبالنسبة لهاد الجويجه ديال الاخوان ديالي حتى هي قريب ان شاء الله غادي نطلقها باش تبقى تفرخ لنا مع الذكر هذا ان شاء الله. ها هو الذكر مزيون حتى هو في المستوى، وهاد النتوه هذه الاخوان ديالي كتعطينا شي فروخه مزيونه في المستوى صراحة. فلهذا ملي غنبغي نطلقها غادي نطلقها الاخوان ديالي غير هاد الذكر وهاد الانثى بوحدو، حيت لا طلقتها مع الحمام اخر هاد الانثى هادي فيها الدم سخون كتبقى تمشي تلصق في الذكورة. فلهذا النهار اللي غنطلقها بوحدها حتى تحط البيض، عاد تنبقى نطلقوا مع بعضياتهم مع الحمام عادي.